طاجين مرقاز الكذاب. زعما كاين طاجين يقول الصح وكاين اللي يكذب. نحضروا هذا الطاجين في رحبه ونشوفوا. في récipient حطيت poulet haché، من جهة قطعت حبه بصله صغيرة وزدتها لل poulet haché مع حبه ثوم، وزدت les épices اللي هما ملح، فلفله حمراء، حرور وسكنجبير وكمون، la chapelure. قطعت المعدنوس وزدته les ingrédients، وزدت شوية زيت وبديت نجمع فيهم في رحبه حتى نتحصل عليهم كيما هاك. من بعد تخدمهم دوار دوار كيما المرقاز. جبت الطاجين وحطيته فوق النار، حطيت عليه شوية زيت زيتون، ضفت زوج حبات ثوم خليتهم يتقلوا في الزيت، وحبه طوماطيس مرابيه تاني تتقلى مع الثوم في الزيت، وزدت زوج حبات فلفل دريس، ملعقة طماطم مصبره، شوية ملح، فلفله حمراء، حرور وكمون. خلطت المقادير مع بعض وبديت نحط في المرقاز حبه حبه، وزدت شوية ماء في الحواشي، من بعد حليت عليه. voilà، قلبته وزدت ضفت حبه بيض في الوسط et voilà طاب. وانتوما تعرفوا طاجين واحد اخر كذاب؟ قولوا لي في التعليقات.